diverse. تنوع. برانش. هو بقى institutions, highly committed and responsible. مرام ساعديني. فرج أول بأول. فرج في دارنا هم بيطلع نقي، مش زي السكن بحط.
رحت بعت الإبرة. أعمل لك إياها أنا خنت. تعمل معي ولذلك شايف بدي تطلع انت. يلا شوي بس. نسيت الشباك أنا كيف موضوع اصلا شي فخم من الاخر. كان محل نفس الكل هذا باكل هذا الرز هذا تمام جاي زي ما عندنا محمد زي ما بيجي عاد بس هون لا معقول ايش بس كنتي والله بس لازم تجيب 60 بس هذا 60 هو جزء بتحكي مثلا يعني بتخفيش بتعمل عشان بس بدي على السياق وهي ما حتيجي ما احلاهن عن جد حلوات. أصل كله أحمر. جبال الهيمالايا والألب. الاثنين اللي هي عندي تعتبر مثل شرق آسيا جبال إثيوبيا. مفسر لسبب تشكل الجزر والسودان تستطيع أن تقاربية لصفائح تكتونية. أول إشي حكينا تشكل جبال إثيوبية مثل جبال الألب وبين اتجاه حركة الصفيحة الأولى اللي بتتحرك بشكل موازي لباقي الوقت. إذا عندي اللي هي حكينا هذول جلابيني جدا. بحر بحر فضا إشي رائع صح؟ فكرة فظيعة. حركة التيارات الباطنية جانب